الشاعر الغنائي المتألق دائما دسوقي فتحي، بقول لحضرتك منور الدنيا كلها. مرسي جدا لحضرتك، وشكرا لقناة الشرقية، وشكرا لإدارة المهرجان الجميل ده والتكريم الجميل ده. مرسي جدا. طبعا بنقول لك مليون مبروك على التكريم النهاردة. الله يبارك في حضرتك. مرسي، أو يا رب دايما أكون متواجد معك دايما يا رب. نقول كده للسادة المشاهدين أبرز الأغنيات اللي قمت بكتابتها للنجوم. بداية كان الفنان أحمد إبراهيم، كانت أغنية اسمها متغرب عشانك وقدمت السبت، ودي كانت متغرب عشانك، كانت فازت أول مهرجان دولي أقيم في القاهرة، وكان ضم 24 دولة عربية وأوروبية، وكانت المركز الأول الحمد لله، وأحسن كلمات، كانت جائزة أحسن كلمات. بعد كده عملت الفنانة أنغام أغنية جميلة جدا اسمها خليني معاك، الحان موسيقار شريف تاج، وتعاملت مع الفنان الراحل الجميل حبيب قلبي الله يرحمه عامر منيب، عملت له برضو اغنيه جميله جدا. الفنانه نوره رحال، في تاريخ كتير جدا جميل، بس ختمت لحد دلوقتي يمكن يعتبر من اجمل ما عملت. في الطريق برضو عملت الفنان راغب علامه اغنيه يا غايب عن عيني، الحان موسيقار محمد ضياء. اغاني جميله طبعا. الله يخليك. والفنان هاني شاكر طبعا عملت له ثلاث اغاني، دعاء لا اله الا الله، واغنيه حقك عليا، واخر اغنيه لسه من اسبوعين اغنيه خنت نفسي، ودي من الاغاني اللي انا بحبها جدا على المستوى الخاص والشخصي. هاني شاكر طبعا. استاذ هاني شاكر طبعا ده يعتبر رمز من رموز الفن العربي المصري، ويمكن الاغنيه دي انا تسمح لي اسمعك حته بسيطه منها، لان انا فعلا بحب كلماتها جدا. بتقول أنا خنت نفسي لما سلمتك بنفسي قلبي غالي يحس بيك، وكنت واهم لما كنت بجد فاكر إني أغلى الناس عليك، رضيت غرورك واللي كان وما كنتش أعرف نيتك، والله جازي قلبي ده علشان رماني في سكتك، وإن كان على روحي خلاص خدها كمان، ما هي روحي خاينة من زمان لما سابتني وعشقتك. الله الله، جميل جدا طبعا، يعني واضح الإحساس العالي جدا في كل أغانيك الحقيقة، واتجاهك للأغاني الرومانسية بحييك على الاتجاه ده من البداية للنهاية، وببارك لك مرة تانية على التكريم، وخلينا نخش معاك عشان نتابع تكريم بغنوة لمصر عاملينها أوبريت جميل جدا بجزء، بتقول مصر محتاجة لولادها المخلصين، وانت أكتر حد شايل همها، بعتليك مع كل ناسها الطيبين، طلبة منك تبقى صوتها واسمها، ابن في مصر هنبني معاك، خط الصعب نخطي وراك، كمل بسم الله يا ريسنا واحنا وكل الشعب معاك. جميل طبعا، يعني كلنا ورا مصر وكلنا فداء لمصر، ويا رب نشوف مصر في اعلى المراتب وفي يعني مقدمه الدول في العالم كله دايما. عمار يا مصر حبيب قلبي، ميرسي جدا ميرسي جدا ميرسي، شكرا.